وما نحن شمس وضلال لازم نكبنا ونشيبنا وانضح في سير النبي زين داوى الغزالة وأجارها الدنيا خمرة ونبيل زين تسكر إذا كنت جر الدنيا ما تساوي جنديل الدنيا ما تساوي جنديل ولا تسوى انك تطلع ما يجندل كجنديل غير صحبة ابو وانا خدت صاحب بدالك اسمع كلام اللي جابني وانعدت كل ما بدالك فخور بيكم يا اهل سوهاج العظيم شعور سخيف انك تحس بان وطنك شيء ضعيف شعور سخيف انك تحس بان وطنك شيء ضعيف وإنك تبيع كلامك وإسمك ما يجيبوش حقك الرهيب سألوا جحا اللي ما شاء الله سألوا جحا عن سر ضحكه جاب لك أصل اتنين وشبكه اللي كان من تحت ميت واللي كان من فوق انك تكون رمز الشحاته تبني مبنى للشحاته تعمل وزاره للشحاته يا ساكي يا دوري عندي فوقي ودوسي نصبوا علي وشحتوني فلوسي ربطوني فيكي حتى ما تغمي هم اللي فرحوا واحتلت لمت انا اللي صاحب البيت ده بلاش جحا يا انا اللي صاحب البيت عايش بدون لازمه ولما مره شايفين ادوني مش لاقي تدفع حديد هدولنا وجيبولنا وادونا هنجيب منين ندي مش لاقي تدفع حديد طافح يا بلدي خدايا ولوحتي خدايا وادي الاحبه التجوا واتجمعوا العدايا انا
قمرة وكل يوم المية تقطع. يعني ايه لما اشتكي لو الفاتورة يقولوا بس تدفع. لما جاش الرد ثروة بتتحرق، واما نفط الأمة ثروة بتتسرق، واما جلالك على ولادك بيقف، واما علمك ما يلاقيش ياكل ما يطفش. يعني ايه نرفع ايدينا بالسلام لاجل الوزارة؟ ويعني ايه لما ابقى ماشي في حالي ما تشدش لبالي؟ يعني ايه لما تحبس 4 سنين حبس اعتباطي؟ يعني ايه مش حاسه بالعمر وغلاوته؟ بتصب مر العمر ليه؟ ده انا كنت حوهب لك غلاوته. انا عمري ما تعمرت ولا حطيت شروطي، ومكان ما تنسى مركبك ببني شطوطي. انا كنت جيشك لما انا ماليكك بعودي. انا كنت جيشك لما انا ماليكك بعودي. وكنت يوسف لما عشت سنين حجاب، وطلوع يديني في معركة قادش حموتي، وشفايفي تلمي ما بطلتش في يوم بكاف. أنا كل شبر في أرضي اتفرقت فيه، وكل يوم عشتيه أنا تعذبت بيه. بتكرهيني عيونك السودا وأيامي اللي فاتت، ما بديش حبيبي من الظهر. مستني ايه في الطفل ربوه في السعاده غير المشاكل والخناقات؟ مستني ايه